السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم أصدقائي؟ شو الأخبار؟ الله يعطيكم العافية يا رب جميع. اليوم شركة الأسمر جابت لكم سماعات headphone cable gaming لجميع الألعاب، للي بيلعبوا البوبجي والألعاب الثانية. هاي السماعة محيطية 100%، مثل ما انكم شايفين بتيجي باللونين، اللون الأزرق واللون الأحمر. رح نحكي على مواصفاتها والميزات والسعر ومكان تواجد هاي السماعات للي ما بيعرف وين موجود شركتنا في تركيا في هاطاي. طبعا في شحن لكل الولايات. هاي السماعة مثل ما انكم شايفين رح نفتحها، شوفوا المتانة عاملة. السماعة جدا فخمة وثقيلة ومحيطية 100%، الطرفين يمين يسار. بالإضافة هاد الاسفنج عاملة هون، اسفنج ال original اللي ما بفك ولونه ما بيروح، مثل ما انكم شايفين اسفنج الضغط هذا الرياضي بسموه. زائد إلها مايك متحرك، هذا هون جوا الجلد في إله هذا الغربول، هذا كله بي بيعزل بالصوت وبيمسك هذا الجلد. طبعا السماعات التجارية اغلبها بيفلت هذا الجلد عملة. زائد الكبل قماش. رح نفتحها ونشوف قلبها من جوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شغلة وهي احلى شيء انه الكبل طوله مترين، 2 متر، جاية من هون AUX مثل ما انكم شايفين 3.5، ومن هون USB. طبعا هاي من هون جاي مدعم ومن هون معدنة مثل ما انكم شايفين. طول الكبل 2.5 متر. بالإضافة لميزة حلوة كتير فيها، بيتعلى الصوت وبيتوطى من هون مثل ما انكم شايفين، الصوت بيتعلى بيتوطى من هون. وأفضل ميزة هي هون قفل المايك، انت هون في إلها قفل، انت وعم تحكي فيها فاتح بث عم تلعب، عملت هاي الكبسة بدون ما تشيل السماعة، قفلت الصوت، نزلتها، فتحت الصوت. مثل ما انكم شايفين انا جربتها، كان صوتها عالي ونقي جدا جدا، يعني في علاوة بالصوت، وبنفس الوقت لما بتعلي الصوت على الاخر ما بيعطيك وشي، بالعكس بيعطيك نقاوة وصفاوة عالية 100%. طبعا بتتكبر من هون، تتصغر مثل ما انكم شايفين. وزنها فخم جدا حلو السماعة. مثل ما حكيت لكم طول الكابل مترين، من هون بتتعلى وبتتوطى الصوت عالي كتير، من هون في إلها قفل للصوت، وبتيجي مخرجين، بتشتغل على الموبايل وعلى الكمبيوتر. بالإضافة في اللون الثاني اللون الأحمر، كمان نفس الترتيبات ونفس الأمور. اللون الأحمر سعرها $35، يعني ما يقارب ال900 لل1000 ليرة تركي، $35. فيها ضمان 2 سنة، يعني أنت ممكن تشتريها من عنا بعد سنة، بعد 6 أشهر، فصل جنب، اشتغل جنب، بإمكاننا نبدل لك إياها مباشرة نرجعها. كفالة 2 سنة. سعرها $35. نحن موجودين بتركيا بهاطاي، في شحن لجميع الدول العربية وضمن تركيا في شحن. سعرها $35. هاي اسم السماعة اللي بدي اشوفها، Pro Gaming Headset G 2000، هذا الاسم من هون، وهذا رقم طرازة. السماعة بتيجي باللون الازرق واللون الاحمر. مثل ما خبرتكم في شحن لكل المدن. سعرها $35، محيطية 100%، مو 90 او 95%، المحيطة عاملة 100%، كابلة 2 متر، كابل AUX، كابل Type C، تعلاي وطوطاي، في من هون إلى تحكم، زائد قفل الصوت وفتح الصوت. ولما بتشغلها بيشتغل من هون عندك زر انه اشتغلت، تشتغل على الموبايل وعلى الكمبيوتر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.